شوفوا كيفاش تجاهل القجع السنغال ملي هضر على كأس إفريقيا المغرب. القجع خرج عاوتاني بتصريحات نارية ومن قلب منتدى الأعمال المغربي الإسباني البرتغالي. السيد ما هضرش على داكشي اللي وقع في النهائي، ولكن ركز على العز والمستوى العالي اللي بان به المغرب في تنظيم كأس إفريقيا. القجع وجه تحية كبيرة للملك وللشعب وللمقاولات المغربية اللي سهروا على هذا العرس الكروي، وأكد باللي بلادنا ولات كتطير وتطورت بزاف لدرجة أن العالم كامل بما فيه أوروبا شهد باللي التنظيم كان استثنائي والملاعب بقات في أحسن حلة وخا التساقطات المطرية. هاد النسخة كانت غير تسخيمات وحجة قدام العالم باللي المغرب قادر ينظم كأس العالم 2030 وبقوة، وماشي بعيد حتى ديال 2026 كون كانت عندنا. حنا دابا في مسار ديال الكبار، والتنمية اللي وصلت ليها بلادنا ما كتخلي حتى مجال للشك. المغرب وجهة عالمية بامتياز، ديما مغرب.